لم تقتصر تبعات الغزو الروسي لأوكرانيا على الأرض فحسب، بل تصاعدت حدة التوتر بين الروس والأمريكان وبلغ أعلى درجاته، ليذهب أبعد من المتوقع ويصل الشقاق بين روسيا وأمريكا إلى عالم الفضاء، وتحديدا من بوابة محطة الفضاء الدولية. ورقة ضغط أخرى استعملها الروس: الانسحاب من أضخم منشأة فضائية تدور حول الأرض. قرار روسي صدم العالم وأدخله في دوامة الشك والغموض، وطرح العديد من التساؤلات حول تأثير هذا القرار على الأرض والبشرية معا. فقبل أيام تابع العالم حطام الصاروخ الصيني بترقب، وبعد سنوات قد نتابع سويا حطام محطة الفضاء الدولية وهو يغزو الأرض. روسيا أعلنت الانسحاب، وأعلنت بذلك عن كارثة جديدة تحل على البشرية. ولكن قبل أن نخوض في تأثيرات الانسحاب الروسي، دعونا نحلق جوا لنعرفكم على محطة الفضاء الدولية وآلية عملها. لننطلق. محطة الفضاء الدولية تعد المحطة الدولية أكبر محطة فضائية من صنع الإنسان في الفضاء، وأكبر قمر صناعي في مدار أرضي منخفض. انطلق مشروع بناء محطة الفضاء الدولية سنة 1984 باقتراح أمريكي، وبدأت الولايات المتحدة وروسيا للمرة الأولى ببناء المحطة نهاية التسعينيات، لتعتبر هذه الشراكة إنجازا كبيرا للتعاون الدولي، لا سيما في أعقاب الحرب الباردة وسباق الفضاء بين القطبين آنذاك الممتد منذ عقود. جرى إطلاق المحطة في 20 من نوفمبر عام 1998 باشتراك كل من وكالة ناسا الأمريكية وروسكوزموس الروسية، بالإضافة إلى جاكسا اليابانية وESA الأوروبية وCSA الكندية. وتعتبر المحطة الدولية المشروع العلمي والتكنولوجي الأكثر تطوراً والأعلى تكلفة على الإطلاق في تاريخ استكشاف الفضاء، بقيمة وصلت إلى 150 مليار دولار. بدأت المحطة باستقبال أطقم رواد الفضاء في شهر نوفمبر عام 2000، ويوجد فيها بشكل دائم طاقم دولي مكون من 6 رواد فضاء يقضون 35 ساعة أسبوعيا في إجراء أبحاث وتجارب علمية دقيقة في مختلف التخصصات والمجالات العلمية، خاصة في علوم الفضاء والفيزياء وعلوم الأرض، لاختبار أنظمة وعمليات استكشاف الفضاء في المستقبل. ومن مهام رواد الفضاء إجراء الأبحاث لتحسين نوعية الحياة على الأرض عن طريق زيادة المعرفة العلمية من خلال الأبحاث خارج الكوكب. وأطلقت محطة الفضاء لتأخذ محل ومهام المحطة الفضائية الروسية مير، بهدف تحضير الإنسان لتمضية أوقات طويلة في الفضاء وإجراء التجارب خارج منطقة الجاذبية الأرضية. تسير المحطة في الفضاء بسرعة 27600 كيلومتر في الساعة، مما يعني أنها قادرة على أن تدور حول الأرض دورة كاملة في كل 90 دقيقة فقط، كما يمكنها الذهاب للقمر والعودة في أقل من 24 ساعة. تدور المحطة على ارتفاع 400 كيلومتر من سطح الأرض بزاوية ميل 22 درجة ونصف، لذلك فهي لا تمر من نفس المكان في كل مرة تدور فيها، وتعتمد حركتها هذه على حسابات معقدة لاستغلال الجاذبية مع وجود دافعات للحفاظ على المدار والسرعة. يبلغ وزن المحطة الفضائية 500 طن بطول 109 أمتار وعرض 73 مترا، أي ما يوازي مساحة استاد كرة قدم أمريكي كبير. لذا فإنها توفر لرواد الفضاء الكثير من الغرف المريحة لفترات الأكل والنوم، وتستخدم المحطة الخلايا الشمسية الضخمة على جانبيها لتوليد الطاقة الكهربائية اللازمة لتشغيلها، كما تضم الأنظمة الكهربائية فيها 13 كيلومترا من الأسلاك، والتي تحتاج لصيانة دورية بشكل يومي لكي تحافظ على كفاءتها. أما الأكسجين فتستمده المحطة من خلال عملية تحليل كهربائي تسمى إلكترولايسيس، وتقوم على استخدام التيار الكهربائي المتولد من الألواح الشمسية للمحطة لتقسيم جزيئات الماء إلى هيدروجين وأكسجين، ومن ثم الحصول على الأكسجين. انهيار محطة الفضاء. بعد عقود من التعاون الدولي بين روسيا وشركائها في محطة الفضاء الدولية،
خرج مدير وكالة الفضاء الروسية روسكوزموس وأعلن أمام الرئيس بوتين انسحاب بلاده من محطة الفضاء الدولية في 2024. جاء ذلك ردا من بوتين على السياسات العدائية لأمريكا وحلفائها الغربيين تجاه روسيا، وهو قرار سيكون له العديد من التبعات سواء على روسيا أو الشركاء الآخرين، كما أنه يطرح العديد من التساؤلات حول مستقبل المحطة. فروسيا ستتضرر جراء ذلك رغم أنها أعلنت عن نيتها بناء محطة خاصة بها، لكن تجهيز المحطة يستغرق سنوات من العمل وأموالا طائلة للتمويل. لكن وبلا شك فإن الضرر الأكبر سيكون على المحطة الدولية. فبالنسبة لروسيا فإن انسحابها يعني شللا في برنامجها الفضائي المدني، مع تعذر إيجاد أماكن لإرسال روادها إليها، إضافة لخسارة موسكو عائدات نقل رواد فضاء وكالة ناسا في مركبات سيوز. أما بالنسبة للمحطة فانسحاب روسيا يشكل ضربة كبيرة لأمريكا، حيث جرى تصميم المحطة في الأصل بحيث تتحكم وكالة الفضاء الروسية روسكوسموس ووكالة الفضاء الأمريكية ناسا في الجوانب المهمة لعمليات المحطة الدولية، ولذلك فتقنيا سيكون من الصعب الاستمرار في تشغيل المحطة من دون الروس ووحدتهم. ففي الوقت الراهن تتحكم روسيا في أنظمة التحكم الخاصة بالدفع، والتي توفر تعزيزات منتظمة تمنع المحطة من السقوط وتحافظ على بقائها في المدار، لأن المحطة تقترب من الأرض بشكل تلقائي، لذلك لا بد من رفعها باستخدام نظام الدفع الروسي. وعمليات الدفع هذه تنفذها في الوقت الحالي مركبات بروغريس الروسية، كما أنها تقوم بتصحيح وجهة المحطة التي ينبغي الحؤول دون دورانها على نفسها. لذا فإن الانسحاب الروسي من المحطة سيودي بها إلى الخروج عن مسارها والسقوط، وقد تسقط على أراضي الولايات المتحدة أو أوروبا، أو ربما يسقط حطام يقدر ب500 طن في الهند أو الصين، كون المحطة لا تحلق فوق روسيا. لذا فإن كل المخاطر تهدد أمريكا وحلفائها. ورغم ذلك تستطيع الولايات المتحدة أن تستمر في تشغيل المحطة الفضائية لوحدها من دون روسيا، لكن الأمر يتطلب استثمارات كبيرة للبحث وتطوير التقنيات التي ستحل محل التكنولوجيا الروسية، وسيكون لذلك تكلفة هائلة بلا شك. أما حاليا فإن الجانبين الأمريكي والروسي يكملان بعضهما البعض، إذ لا يمكن أن يعمل الجزء الروسي بدون الكهرباء التي يولدها الجانب الأمريكي، كما لا يمكن للجانب الأمريكي العمل بدون أنظمة الدفع التي يؤمنها الروس. لكن ثمة غموض كبير أيضا حول طريقة الانسحاب، وإلى أي حد سيذهب الروس في قرارهم. فهل يعني انسحابهم التوقف عن إرسال رواد الفضاء، أم أن روسيا تنوي تفكيك الجزء الخاص بها من المحطة، وذلك على الرغم من أن المحطة مصممة بطريقة لا تسمح كثيرا بتفكيكها؟ أخيرا، مما لا شك فيه أن انسحاب روسيا من برنامج المحطة الفضائية الدولية يعني نهاية حلم البشرية في اكتشاف ما هو خارج الكوكب. برأيك من هو الخاسر الأكبر في حال توقف محطة الفضاء الدولية؟ وكيف ستتدارك القيادة الأمريكية الانسحاب الروسي؟